شباب، عندنا هذا الجمس طايح، مكسورة العجل. بنشوف اليوم ايش سبب المشكلة، كيف نعالجها. طيب، الحين هاي العجال انا كنت صممتها في مشروع الالتيمة. هنستخدمها الحين عشان نقدر نزحف السيارة وندخلها داخل الجراج، يعني السيارة برا في الشارع. هننزل عليها الحين السيارة ان شاء الله تتحمل. اوكي، سو فار سو جود. الحين اللي حنسويه حنفك العجل. تعال العجل عشان نقدر نمشي السيارة، لأنه هذا العجل راكب في الأكس والسيارة هاي فيها دبل، فلازم نفك العجل عشان العجل ما يلف مع ندخل السيارة زحف بس. طيب، هاي المكيتة اللي على الوتر راسكم فيها ان شاء الله حنستخدمها عشان نفك العجل، واذا طبعا ما قدرنا بنستخدم اسبانة كبيرة. نفك الكبيرة. أنا أول شيء حنفك الرودات، بعدين عايزين نفك الاستابلايزر هذا علشان المقص ينزل إلى أقصى حد نقدر نفك البول جوينت، لأنه المكسور لأنه الجزء المكسور هو هذا البول جوينت. شوفوا هذا البول جوينت مكسور بس موجود في العجل. اوكي، الحين احنا عايزين نفك الاستابلايزر هذا، الاستابلايزر بار البنك هذه، علشان المقص ينزل معانا الى اقصى حد، حتى حنفك الجنبين. هذا البول جوينت المكسور، الجزء الباقي منه راكب في المقص هنا، فنحاول نطلعه من المقص. نقدر ننزل المقص لتحت. الآن حطينا احنا الجاك تحت المقص، لأنه هذا التورشن بار هو السبرينج، فبيرفع رافع السيارة كويس. الحين حننزلها شوي شوي. لاحظ المقص كيف فتح؟ المقص فتح معنا على الآخر، كان لازم نرفع وإلا حيفتح فجأة ويكسرنا. احنا محتاجين نفك البول جوينت القديم، البول جوينت المكسور طلعناه طبعا دق
ركبنا مكان الجديد، وهذا الجديد حتى احسن من القديم لانه في مكان للتشحيم. وركبنا اللوك، والان ان شاء الله برجع نركب المقص مره ثانيه الله يسهل. الحمد لله خلصنا التركيب. معلش ما عرفنا نصور عملية التركيب لانه شوية تعبنا فيها والدنيا ليل، التوصيل على النظام مش حلوة. اللي سويناه احنا انه طلعنا المقص ودقينا البول جوينت وطلعناه وركبنا مكانه البول جوينت الجديد، ورجعنا ركبنا المقص مرة ثانية. بس عشان نركب المقص اضطرينا انه نفك الاكس ونفك المقص اللي فوق عشان نعرف نطلع الهوب برا، ونركب الاكس مرة ثانية بعد ما نركب البول جوينت. وطبعا المشكلة تبعت هذه السيارة انه فيها تورشن بار او تورشن، فالمشكلة انه يعني كان لازم نحط جاك ورا المقص عشان نرفع ونركب كل حاجة. الحمد لله ركبنا كل شيء، والآن إن شاء الله حنركب التاير والسيارة تكون جاهزة للطلاق إن شاء الله. أتمنى أن الحلقة تكون عجبتكم، وما تنسونا من اللايك والسبسكرايب والشير، وإن شاء الله بعد ما نركب التاير والسيارة تمشي بنوريكم.